الفرق بين برشلونة وريال مدريد، هون بتعرف الفرق بيناتهم. هون بارضهم عم يبلعوا بالاربعة، هون خارج ارضهم عم بيفوزوا بثلاثة، وانت عم تلعب قدام جيرونا. جيرونا والله هلا حاليا من اقوى الفرق باسبانيا، ولما ربحوا الريال على جيرونا كان جيرونا متصدرين. ف والله يا اخي زعلان عليك برشلونة، يعني والله صار بدنا ندور لحتى اشوف مركزك. هو دوري توم اند جيري، دوري توم اند جيري، نعرفه، ريال برشا، برشا ريال، وين بعض يا اخي، وين بعض؟ هلا تحكي على تشيلسي، نحن يا اخي بعدين وتعبانين، بس انتم شو يا رجل؟ انتم عامل فيها حبك نار وحبك عذاب وبطل دوري الاسباني تاني موسم. وين برشلونة ولك؟ بس قل لي برشلونة، هلا شيل المزح جرب، اعطيني ردة فعلك على فرصة ليفاندوسكي اخر دقيقتين، هيدي الطابة اللي كانت حتصير 3-3. بس بدي اشوف يا اخي انت هون ردة فعلك شو عملت من بعد اللقطة. يا اخي صلى على النبي. سداسية الموسم الجاي.